إليكم موجز الأخبار من قناة الحمزة الشرقي للأخبار. تقدم موجز الأخبار. بدأ مشروع حي الكرامة الواقع في الحمزة الشرقي، والأهالي يستبشرون بالخير وينثرون الواهلية والشكليت. الأسعار ترتفع، أسعار الخضروات ترتفع في العراق، والحمزة يتوعدون بقطع الخضروات واللجوء إلى الكمثرى. ظهور الأبقار تتجول في القضاء، والمواطنون يتوعدون بالشواء إذا لم يكن هناك رادع. امتعاض الناس من تفليش الجسر. رابط بين الصوبين، والناس يتوعدون إذا لم يتم إنجازه في الوقت القريب سوف نطلع خلفات ونبنيه بأنفسنا. كوف الود يفتتح مطعما جديدا ويحذر الناس من العبور إلى ذاك الصوب. الصوب صوبنا والقعقاع الله. انقسام بين معارض ومؤيد لتكليف جميل الجبوري مدير قطاع الحمزة الكهرباء بدلا من إيهاب الطائف. المسابقات الرمضانية كثيرة منها المحبس ولعب كرة قدم، لكن الشباب يفتتحون المسابقة الرمضانية للمعلومات العامة والدينية في الحسينية الصديقة الطاهرة، يديرها مجموعة من الشباب. روز وجاك يتوعدون شباب الحمزة بزيارة قريبة إلى مدينة الحمزة الشرقي. انخفاض ملحوظ في سعر البيض، ينخفض سعر البيض إلى السيت كامل ب4000 دينار، والناس يستبشرون خيرا.